اهل الناصريه. بنتكم انظلمت. ابو زين ابنه كاتل واحد ويردون يذبوها براس ابني، براس ابني رعد. كلكم تعرفون ابني وتعرفون اخلاقه وتعرفون قيصرية واهلها وابوها. نعم والله. انا اذا كنت فقيرة فغنيه بيكم. اختكم وعرضكم انظلمت. ما يقبلون الناصريه. ادعي راس خاله ام رعد. افا ام رعد، احنا اخوتك يمك كل هاي الولاية، ويرشك بماي الرشه بدم كان من يكون، بس الدولة والقانون اذا قالت رعد قاتل نتبرى منه. واذا ابن هنوده الشاهد منك ومن جهالك ما نتبرى. اذا ابن هنوده الشاهد، ابن هنوده شاهد على ابني.